إن شاء الله هنشرح مع بعض chapter 17 من قصة ديفيد كوبرفيلد. صراحة الشابتر ده حلو وممتع قوي وأحداثه كده مشوقة، فيعني إن شاء الله الموضوع يبقى سهل علينا. كمان الأسئلة بتاعته مش كتيرة، هما 9 أسئلة. فخلينا نبدأ ونشوف الشابتر بيتكلم عن ايه. أول حاجة هنقول المين بوينتس أو النقاط المهمة اللي حصلت في الشابتر ده. هما حدثين مهمين قوي. الحدث الأول اللي حصل، مارثا finds Emily and tells Mr. Peggotty and David about her address. وأخيرا مارثا لقت إيميلي وقالت لمستر بيكوتي وديفيد على عنوانها. فده الحدث الأول معانا. أما تاني حاجة حصلت، مستر بيكوتي decides to take Emily to Australia to start a new life. مستر بيكوتي قرر انه ياخد إيميلي أستراليا عشان يبدأوا مع بعض حياة جديدة هناك. خلينا نشوف أحداث الشابتر بالتفصيل. Months passed since Mr. Peggotty and David had met Martha near the river. David began to give up hope of finding Emily alive, but Mr. Peggotty never lost his hope. يعني عدت شهور من بعد ما مستر بيكوتي وديفيد قابلوا مارثا آخر مرة عند النهر. ديفيد بدأ خلاص انه يفقد الأمل انهم يلاقوا إيميلي، او حتى لو لقوها ما كانش متوقع ان هي هتكون لسه عايشة. بس مستر بيكوتي عمره ما فقد الأمل، وكان دايما حاسس انه هيلاقيها في يوم من الأيام، وطبعا ده اللي حصل. One evening, Martha came to David and asked him to come with her. في ليلة من الليالي جت مارثا وطلبت من ديفيد ان هو يجي معاها. She finally found Emily. لأنها أخيرا لقيت Emily. She had gone to Mr. Peggotty but didn't find him, so she left him a note. هي أول حاجة طبعا راحت لمستر بيكوتي على طول عشان تفرحه، بس هي ملقتوش. فعملت ايه؟ سابت له نوت مكتوب فيها عنوان إيميلي، وبعدين راح لديفيد علشان ناخده معاها ويروح. She reached an area of poor lodgings where cheap rooms were rented out. هي خدته وراحوا مكان كده فيه مساكن فقيرة، والأوض اللي هناك تمنها رخيص للإيجار. فهي إيميلي كانت مأجرة أوضة من الأوض اللي هناك. While they were going up the staircase, Mr. Peggotty passed by and rushed into the room. David heard Emily cry, uncle, and then a fearful cry followed. يعني ايه؟ يعني ديفيد كان خلاص راح عشان يوصل لإيميلي، وهم طالعين سمعوا صوت إيميلي وهي بتعيط، وكان مستر بيكوتي سبقها أو سبق مارثا وديفيد وهو وصل قبلهم لعند إيميلي. فطبعا إيميلي أول ما شافت مستر بيكوتي فقعدت بقى تعيط، وكان حوار شيق قوي ما بينهم. When David reached the room, he saw Mr. Peggotty holding Emily unconscious in his arms. أول ما ديفيد وصل الأوضة لقى مستر بيكوتي حاضن إيميلي، وهي كانت يعني فاقدة الوعي في الوقت ده، طبعا من كتر الفرحة بقى ومش عارفة. هي إيميلي كانت دايما خايفة ان هي ترجع لمستر بيكوتي او تقابله، لان هي حاسة انه خلاص يعني ملهاش وش توريله وشها تاني بعد كل اللي عملته، فعشان كده هي كانت خايفة تقابله. بس بعد كده لما مارثا اقنعتها وفهمتها ان هو فعلا نفسه يشوفها ومش زعلان منها، فهي صدقتها، وفعلا ده اللي حصل. The next morning, Mr. Peggotty visited David and his aunt and told them how Emily had suffered. اليوم اللي بعته مستر بيجودي راح لديفيد وعمته وحكالهم قد ايه إيميلي عانت في حياتها. When Emily ran away from Steer for the servant, she kept hiding at a kind woman's house. Emily became ill with fever and the woman cared for her. يعني ايه؟
إيميلي هربت من الخاتم بتاع ستيرفورث علشان هو كان عايزها تتجوز منه، وبعدين كانت مستخبية في مكان عند امرأة كده طيبة. بس في الفترة دي كانت إيميلي تعبانة، وكانت الست الكبيرة دي اللي بتاخد بالها من إيميلي. When she was strong again, she worked at inns in Italy and France to earn her passage fare to England. وأول ما استعادت قوتها وإيميلي رجعت كويسة تاني، راحت اشتغلت في مكان علشان تقدر تجيب فلوس ترجع بيها تاني لمستر بيكوتي. She was afraid to see Mr. Bigody. Then Martha found her and told her how much Mr. Bigody still loved her. زي ما قلنا مارسا أول لما لقيتها قالت لها قد ايه مستر بيكوتي نفسه يشوفها، وانه فعلا بيحبها ومش هيلومها خالص على اي حاجة هي عملتها. Mr. Bigody was planning to take Emily to Australia where she would build a new life. مستر بيكوتي كان بيخطط ان هو ياخد إيميلي ويروحوا أستراليا علشان يبدأوا هناك حياة جديدة. But first he wanted to say goodbye to the people of Yarmouth and settle his affairs there. He asked David to help him with that. بس قبل طبعا ما ياخد الخطوة دي، فهو كان عايز انه يودع كل الناس اللي بيحبهم، وانه يظبط شؤونه وكل حاجة تخصه، وطلب من ديفيد في ان هو يساعده في ان هو يعني يظبط شؤونه قبل ما يسافر. وبكده يكون خلص شابتر 17. ملخص الشرح بسرعة. ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان مارتا اخيرا عرفت طريق إيميلي، فراحت قالت لمستر بيكوتي، سابت له نوت عشان ما لقيتوش، وراح لديفيد وخدته وراحوا هناك. لقيت إيميلي مع مستر بيكوتي، وكانت طبعا بتعيط وفرحانة ان هم اخيرا رجعوا تاني زي الاول. وبعدين مستر بيكوتي قرر ان هو ياخد إيميلي ويسافروا بعيد ويروحوا أستراليا علشان يبدأوا هناك حياة جديدة. ده ملخص شرح الشابتر. خلونا نشوف الأسئلة. أول سؤال بيقول لي ايه؟ Why did David lose hope of finding Emily؟ ليه ديفيد كان فقد الأمل من ان هم يلاقوا إيميلي تاني؟ Because months passed since Mr. Peggotty and David had met Martha near the river and Emily didn't appear. عشان عدت شهور من ساعة ما مستر بيكوتي وديفيد قابلوا مارسا عند النهر، ومن وقتها لحد دلوقتي إيميلي ما ظهرتش خالص. What did Martha do when she found Emily؟ مارسا عملت ايه أول ما شافت أو أول ما قابلت إيميلي؟ She went to Mr. Peggotty to tell him. When she didn't find him, she left him a note. أول حاجة عملتها بعد ما لقيت إيميلي إن هي راحت لمستر بيكوتي عشان تقوله، ولما ما لقيتوش فسابت له نوت فيها العنوان. Then she went to David to take him to where Emily lived. وبعدين راحت لديفيد وخدته معاها عشان توريه مكان إيميلي. Describe Mr. Peggotty and Emily's meeting. أوصف المقابلة اللي حصلت ما بين مستر بيكوتي وإيميلي. When she saw him, Emily cried. Then she fell unconscious in his arms. أول ما إيميلي شافت مستر بيكوتي قعدت تعيط، ومن كتر الفرحة فقدت الوعي كمان، وهو كان مبسوط أوي إنه أخيرا قدر يلاقي إيميلي. Describe Emily's suffering after she ran away from Steerforth's servant. السؤال ده مهم، هو إجابته طويلة شوية، بس لو احنا جاوبناها من خلال فهمنا هنلاقي ان هي فعلا سهلة ومش محتاجة خالص كل ده. السؤال بيقول لي ايه؟ بيقول لي اوصف عناء إيميلي لما هربت من الخاتم بتاع ستيرفورث، لان زي ما عرفنا ان هو كان عايز يتجوزها. اللي حصل when she ran away she kept hidden for some time at a kind woman's house. لما هربت فضلت مستخبية عند امرأة كده كبيرة وكانت طيبة. Then she got a fever and the woman cared for her.
وبعدين إيميلي تعبت والست الكبيرة دي خدت بالها من إيميلي. When she regained her strength, she worked at inns to earn passage fare to England. وبعدين لما استعادت قوتها واشتغلت في مكان علشان تجمع فلوس وتقدر ترجع تاني لإنجلترا. What was Emily afraid of? How did Martha comfort her? دول سؤالين، فاحنا هنجاوب سؤال عشان ما نتلخبطش. السؤال الأول بيقول لي ايه؟ What was Emily afraid of؟ يعني إيميلي كانت خايفة من ايه؟ أما السؤال التاني How did Martha comfort her؟ ومارسا ازاي قدرت ان هي تريحها وتشيل الخوف ده منها؟ طبعا مارسا ريحتها ازاي لما قالت لها ان مستر بيجوتي بيحبها ومش زعلان منها، لان إيميلي كانت خايفة من ان هي ترجع تقابل مستر بيجوتي تاني. When Emily reached London, she was afraid to meet Mr. Peggotty. لما وصلت لندن هي كانت خايفة ان هي تقابل مستر بيجوتي. But Martha told her that her uncle loved her dearly and he was looking for her. بس مارسا قالت لها ان هو فعلا بيحبها ومش زعلان منها وكان بيدور عليها في كل مكان. What was Mr. Peggotty's plan for Emily's future؟ ايه الخطة اللي كان راسمها مستر بيجوتي لمستقبل إيميلي؟ He was going to take Emily to Australia where she would build a new life. ممكن نقول حتى هنا كفاية. يعني ايه؟ يعني هو كان بيخطط انه ياخد إيميلي معاه أستراليا وهناك يبدأوا حياة جديدة. I have been to Mr. Peggotty's but he isn't at home. I wrote down where he was to come and left it on his table. Can you come now? ده كومنت. طبعا باين قوي مين اللي قال الكومنت ده. اكيد مارسا. طيب ايه معناه؟ معناه ان انا رحت لمستر بيجوتي بس ما لقيتوش في البيت، فكتبت له نوت فيها العنوان وتعالى دلوقتي معايا. ده معنى الكومنت. طبعا مارسا قالت كده لديفيد. ده اجابة السؤال الاول. اما السؤال التاني بيقول لي ايه؟ What did the speaker write down to whom؟ يعني هي كتبت ايه وكتبت كده لمين؟ She wrote down Emily's address. كتبت عنوان إيميلي to Mr. Peggotty لمستر بيجوتي. واخر سؤال في سؤال الكومنت نمبر سي اللي هو ايه؟ Where did the speaker want the other person to go؟ هي ليه كانت عايزة اصلا الأثر بيرسون اللي هو ديفيد انه يجي معاها؟ She wanted David to come with her to the place where Emily lived علشان توريه المكان اللي إيميلي عايشة فيه. Describe the place where Emily lived in London. أوصف المكان اللي إيميلي كانت عايشة فيه في لندن. It was a poor lodgings area with room rented out. هو كان مكان المباني اللي فيه شكلها فقير وكان هناك أوض تمنها رخيصة للإيجار، فهي كانت مؤجرة أوضة. I thank the Heavenly Father for making my dream come true. يعني أنا بشكر ربنا إن حلمي يتحقق وبقى حقيقة. ده كومنت مين اللي قاله؟ طبعا مستر بيجوتي قال كده بعد ما لقى إيميلي. يبقى مستر بيجوتي said this to David the moment he found Emily. أول لما لقى إيميلي and took her in his arms. He was happy that his dream of finding Emily alive came true. He thanked God for that gift. يعني مستر بيجوتي هو اللي قال كده لديفيد في الوقت اللي لقى فيه إيميلي، وهو كان فرحان جدا انه حلمه من اول ما النوفل بدأ تقريبا ان هو بيدور على إيميلي، واخيرا حلمه اتحقق وان هو لقى إيميلي، فعشان كده هو كان فرحان وقال الكومنت ده. بس كده خلصنا شابتر 17 بالأسئلة بتاعته. في سؤالين في الاخر كده ممكن انتوا تحلوهم مع نفسكم وتكتبوا لي الاجابات بتاعتهم في الكومنتس. واشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي مع شرح شابتر 18.